السلام عليكم. النهاردة هحضر محشي الكرنب أو محشي الملفوف على الطريقة المصرية، أو بالأصح هحضره على طريقتي البسيطة الخاصة. الفيديو ده هيكون شامل بداية من سلق الورق مرورا بالحشوة الحلوة وطريقة التسوية الصح اللي تطلع محشي الكرنب معاكم مظبوط من غير ما يفك أو يعجن. إذا عجبكم الفيديو ده اعملوا لايك ويلا بينا نبدأ. أول حاجة بنختار كرنب بحجم وسط أو صغير. الكرنباية بتاعتي أكبر من كده شوية، لكن أنا قللت منها شوية ورق قبل التصوير، يعني علشان تكون سهلة كده في الحركة قدام الكاميرا. أول حاجة بنعملها بنتخلص من الجزء ده. بجيب سكين وببدأ أفصل القطعة دي من الكرنب، هي مسؤولة عن تماسك الورق. لما بنتخلص منها بيبقى سهل علينا جدا نفصل الورق. معاكم طريقتين للسلق، يا إما نفصل الورق ونسلق كل واحدة لوحدها، والطريقة دي برجحها أكتر لو مبتدئين. لكن لو بنسلق كرنب دايما فممكن ناخد الكرنباية كلها على بعضها ونحطها في المية الساخنة المغلية، وتكون الجهة المفتوحة لتحت، وكل 15 ثانية مثلا كده نسحب ورقة. أنا هشتغل بالطريقة الأولى اللي هي البسيطة، اللي تقدروا لو انتوا مبتدئين أو أول مرة تعملوا محشي، يعني هتبقى سهلة جدا معاكم. مية ساخنة بتغلي على النار، مش بضيف فيها كمون، إذا حابين انتوا ضيفوا. بنزل بورقة الكرنب وبتابع النضج بتاعها، يعني هتحتاج معاكم تقريبا من 10 ثواني ل15 ثانية. عموما أنواع الكرنب بتختلف وأنواع الورق وأحجامه بتختلف، فملهاش قاعدة ثابتة شوية. لكن هتلاحظوا اللون اتغير شوية وورق الكرنب بقى أرق. بخرج الورق على صينية واسعة وبفرده كده علشان يتهوى شوية. ما تخرجوش ورق الكرنب فوق بعضه، ده مش صح. طيب أنا لو مبتدئ وأول مرة أسلق كرنب وحابب أعرف الورق بتاعي اتسلق صح ولا لأ، هتمسكوا الورقة كده بعد السلق وهتلاحظوا إنها سهل تتلم في الإيد، يعني طرية كده زي ما انتوا شايفين. كمان لما بفردها كده وشدها شوية متماسكة نوعا ما، مش بتتقطع بسهولة. كده الورق بتاعي مسلوق صح، يعني لا هو متماسك قوي ولا اتسلق قوي لدرجة إن هو يتقطع من أقل حركة. باخد الورق وببدأ أتخلص من الجزء السميك ده. بفرد الورقة قدامي وبعدين بشيل المنطقة اللي فيها عروق سميكة. بعدين بلف الورقة رول كده وبقسمها حسب حجم وطول المحشي اللي أنا حباه، يعني أنا حابة حجم صباع المحشي قد إيه هقسم الورق على الأساس ده. لما بفتح كل ورقة فيهم بتبقى رول كده طويل، أقدر أقسمها حسب حجم ورقة المحشي، وده هيسهل عليا جدا إن أنا أحشي بسهولة. هيبقى الورق متقطع وجاهز جنبي كله بمقاس واحد. الموضوع بسيط قوي، مش هيحتاج معاكم أي وقت. هتقسموا كل الورق وتقدروا كمان تخزنوه إذا حابين. لو هتخزنوا الورق فالطريقة دي في الحفظ هتكون أفضل. أنا بلف كده كل مجموعة رول وبعدين بحفظها بنفس الشكل ده في أكياس حفظ، وبخرج منها أي هوا زيادة. أنا كده خلصت السلق والتقطيع وتقسيم الورق في وقت بسيط جدا، يعني مش هتاخد معاكم أي تعب أو مجهود. تاني حاجة هحضرها هتكون تسبيكة المحشي. أنا بحب خلطة الكرنب بالأخص تكون متسبكة مش نية. المحشي بيحب الزيت، أنا ضفت هنا نص كوباية زيت، عليهم معلقة كبيرة من السمنة البلدي، أو ممكن نضيف زبدة إذا حابين، لكن بنعتمد أكتر في خلطة محشي الكرنب على الزيت أكتر من الزبدة أو السمنة. أول ما السمنة دابت تماما ضفت عليهم 4 حبات بصل مفرومين. 4 حبات البصل اللي استخدمتهم كانوا حجم وسط. الكرنب كمان بيحب البصل، بيخلي طعمه أحلى كتير. بلاش تنعموا البصل قوي، يعني يكون مفروم وسط. ما بحبش أضيف توم، إذا حابين انتوا ضيفوا. هقلب البصل شوية من 3 ل4 دقايق لحد ما يدبل، يعني لونه يتغير شوية بس ما يبقاش ذهبي، يعني ما تحمروش البصل. على البصل ضفت معلقتين كبار من صلصة الطماطم. الصلصة لما بتتقلب مع البصل كده في الأول والزيت بتدي طعم أفضل لأي وصفة. أما التوابل فأنا هضيفها على مرتين، جزء هضيفه في التسبيكة هنا وجزء تاني هضيفه على الخلطة في الآخر. محشي الكرنب بالأخص ما بيحبش توابل كتير، بيبقى أخف وطعمه أحلى لما بتبقى التوابل قليلة. يعني بنعمل محشي مش فراخ مشوية. بنكتفي بس بمعلقة صغيرة من الملح، معلقة صغيرة من الكمون، ومعلقة صغيرة من الكزبرة الجافة، ومعاهم معلقة صغيرة من السكر علشان الصلصة. مش بضيف أكتر من كده. إذا حابين تضيفوا شطة ده يرجع ليكم. كمان النعناع مناسب أكتر لخلطة ورق العنب، يعني ما يفضلش تضيفوه على خلطة محشي الكرنب.
قلبت شوية، بعدين ضفت نص كيلو من عصير الطماطم. طماطم المحشي مش بتتصفى، يعني بنعصرها بكمية مية قليلة جدا، وبعدين بناخدها كده زي ما هي نضيفها وبس. كده بنهدي النار ونسيب التسبيكة دي تتقل وتبخر أي سوائل زيادة فيها، والتسبيكة على النار كده كل شوية قلبوها من تحت لفوق علشان ما تتحرقش معاكم. في الآخر بطفي النار، وده بيبقى قوامها في النهاية تقيلة مسبكة ولونها أحمر كده. تركاية هتفرق معاكم قوي، سيبوا التسبيكة تبرد قبل ما تضيفوها على باقي الخلطة. لو ضفتوا التسبيكة ساخنة على الرز يعني هتسرعوا من تسوية الرز شوية. اخلطوها كده وهي باردة مع بعض علشان الرز يفضل محتفظ بقوامه ويبقى مفلفل شوية معانا. بنحتاج لخلطة المحشي كمان كزبرة وشبت. أنا ما بضيفش بقدونس لخلطة الكرنب، على العكس من خلطة ورق العنب بضيف ليها بقدونس. البقدونس بيغير طعم الكرنب شوية. شايفين الجزء ده من الشبت أو الكزبرة اللي هي الفروع الطويلة دي؟ بقطعها وبسيبها على جنب، وهقولكوا هنعمل بيها ايه بعدين. الكزبرة والشبت بفرمهم ناعم جدا كده. هحتاج كمان نص كيلو رز مصري مغسول ومش منقوع ومتصفي كويس قوي من المية. الرز بتجهزوه وبتغسلوه على طول قبل ما تضيفوه على الخلطة، يعني ما تغسلوش الرز وتصفوه وتسيبوه على جنب، حبات الرز هتتكسر معاكم. كمان بضيف حبة بصل نية، ويفضل كمان لو البصل اللي هو عارفين اللي هو الأبيض الذهبي بيبقى مسكر وطعمه حلو قوي، تضيفوه ني كده على الخلطة هيدي طعم يجنن. كمان هحتاج نفس التوابل اللي أنا ضفتها على التسبيكة في الأول، اللي هي الكمون الكزبرة الملح، وكمان هضيف عليهم في الآخر رشة فلفل أسود. بجيب طبق عميق يكون حجمه كبير علشان أقلب براحتي فيه، بضيف فيه التسبيكة بعد ما بردت. ضفت هنا كمان نص كيلو من الرز المصري، يعني نص كيلو طماطم قصاده نص كيلو رز مصري. عليهم ضفت الشبت والكزبرة. ضفت كمان هنا حبة البصل النية، وعليهم الكمون والكزبرة والملح، معلقة صغيرة من كل حاجة فيهم. ضفت كمان ربع كوباية زيت علشان يخلي الرز مفلفل معايا أكتر. وآخر حاجة رشة صغيرة من الفلفل الأسود. وبإيدينا نقلب الخلطة دي كويس قوي لحد ما تبقى كده. إذا ملاحظين لونها أحمر، الخضرة فيها مش كتير قوي ومش قليلة قوي، مظبوطة أكتر. كمان هتحسوا فيها بلمعة كده من الزيت، معنى كده إن هي مظبوطة جدا. ممكن تدوقوا كده منها حاجة صغيرة قوي تشوفوا الملح بتاعها مظبوط أو لأ. متنسوش كمان إن أنا هنضيف ملح في الآخر كمان مع الشوربة، يعني حاولوا توازنوا نسبة الملح في الوصفة كلها. بجيب الحلة اللي أحشي فيها وأبدأ أجهزها. أنا بفرد طبقة من ورق الكرنب تحت، يعني بواقي بقى الورق أو السلق والتقطيع والحاجات دي ممكن نحطها تحت في الأرضية. عليهم بقى وزعت فروع الشبت والكزبرة اللي خرجوا من التقطيع، بيدوا نكهة تجنن للمحشي. حجم المحشي أو سمك صابع المحشي تعددت فيه الآراء والأقاويل. في اللي بيحبها مقلبظة شوية ويقول يا المحشي مقلبظ يا إما بلاش، وفي اللي بيحبها صغيرة، وفي كمان اللي بيحب الوسط. أنا من الفئة اللي بتحب الوسط. بمسك الورقة كده بين إيديا وبضيف الرز وببدأ ألف وشد الورق كويس، يعني ما يبقاش مهوي زي ما بيقولوا. ده بيساعد أكتر إن صابع المحشي ما يفكش معاكم وقت التسوية. أهم حاجة واحنا بنلف المحشي صابع المحشي يكون نضيف من بره، مفيش عليه رز، يعني حتى واحنا بنرص طبقات المحشي ما يبقاش فيه رز خارج كده على صوابع المحشي من بره. محشي الكرنب لما بنرصه في الحلة ما نضغطش صوابع المحشي قوي جنب بعضها بزيادة علشان الشوربة تدخل من الفراغات دي وياخد تسوية واحدة. حاجة كمان مهمة قوي، ما تملوش حلة المحشي على الآخر، يعني يبقى فيه مساحة كده للشوربة تغلي براحتها. كمان الرز جوه المحشي لسه حجمه هيتضاعف، لو احنا ملينا الحلة على الآخر مش هينضج كويس معانا تماما. فراعوا النقطة دي وانتوا بتختاروا حجم الحلة وكمية المحشي اللي انتوا بتعملوها. المحشي مش بيتخزن في الفريزر، هيبقى مكسر معاكم شوية. احنا ممكن نحتفظ بالورق لوحده في الفريزر والخلطة في كيس حفظ. الخلطة تتحمل معاكم في كيس الحفظ لمدة أسبوع، والورق يقعد معاكم يعني شهر و2 متخزن عادي جدا، مش هيحصل له أي حاجة. أما لو عزومة مثلا وبنجهز قبلها بيوم أو 2، فممكن نعمل حلة المحشي كاملة وتتحمل معانا يومين في التلاجة بدون تسوية، بشرط نغطيها كويس ونخرجها قبل التسوية ب2 ساعات. لكن لو عزومة وبنجهز ليها مثلا قبل بيوم أو قبل بيومين،
فممكن نعمل حلة المحشي عادي جدا وتتحمل معانا يومين في التلاجة بدون تسوية. أهم حاجة نغطيها كويس ونخرجها قبل التسوية بساعتين من التلاجة. نيجي لأهم حاجة وهي تسوية الكرنب. ما تغطوش المحشي بالشوربة، ضيفوا الشوربة بس قبل مستوى الطبقة الأخيرة. أنا بحب دايما أضيف الشوربة بتاعة المحشي بالتدريج. الشوربة لما بتغلي بطبيعة الحال بتطلع فوق أول طبقة وبتغطيها كلها. بجيب طبق يكون بتحمل الحرارة وأثبته على الوش كده، ده هيساعد إن المحشي ما يفكش معايا. في الأول بفتح نار عالية لحد ما يغلي كده معايا. إذا ملاحظين فالشوربة غطت أول طبقة مع الغليان. بغطي الحلة وبسيب المحشي على نار عالية مع المتابعة لحد ما مستوى الشوربة كده يبدأ يقل معايا. يعني هتلاحظوا إن المحشي ابتدى يتشرب كده الشوربة. في الوقت ده بشيل الطبق من فوق المحشي. إذا ملاحظين ولا ورقة فكت ولا خرجت حتى الرز اللي جواها وقت التسوية. مظبوط جدا. ههدي بقى النار خالص أو هنقل الحلة بتاعتي على نار هادية شوية، وكل شوية هضيف شوية شوربة وغطي، يعني كمية بسيطة بكمية بسيطة. أحلى تسوية للكرنب فعلا تضيفوا الشوربة كده بالتدريج. لو غرقتوه شوربة من البداية فاحتمال كبير يعجن ويفك من بعضه. كل شوية بنتابع النضج، ممكن نخرج واحدة كده ناكلها ونشوف ايه الأخبار. أنا مش بخرج واحدة، يعني طول ما أنا بطبخ كده المحشي على النار ممكن أخرج واحدة 2 3، ما تعدوش يعني بنشوف هل محتاج مثلا تسوية كمان شوية، الورق بيشد شوية، الرز من جوه مثلا لسه محتاج وقت. الموضوع ده بيحتاج متابعة مننا. على الأساس ده هنشوف إذا كنا محتاجين مثلا نضيف شوية شوربة صغيرين ونغطي كده يعني. جربوا الطريقة دي وهتبقى النتيجة معاكم أحلى حلة محشي كرنب، يعني هتبقى تجنن فعلا، ومفيش طابع واحد من المحشي هيفك معاكم. الورق ناضج كويس جدا، اتسلق صح وأخد تسوية صح. نرج الحلة ونقلبه وهو ساخن كده وناكل. أو ممكن نقدمه كده كمان إذا حابين. شوفوا اللمعة من بره والرز من جوه مفلفل ازاي. هستنى رأيكم لما تجربوه. وبكده تكون وصفتنا النهاردة خلصت. أتمنى من كل قلبي إنها تكون عجبتكم. لو عجبكم الفيديو ده متنسوش تعملوا لايك. أشوفكم على خير.